دا ټوله نقشه زړې مجسمې استرشاف مشقة إذا مشقة السلام عليكم. السرداد هذا زماني مش جيب له من بير زين ها شوف لي انا كنت جايب معايا جايب معايا ايوه ما انت واقف ليه؟ لو انت كعب من الداخل غسل الكعب فيها الجزء غسل الورد غسل الكعب هادو كانوا في الكعب؟ هذا لا هذا لا 30 سنة هذا عود وورد طايف عود وورد طايف هذا العود هذا حجر الاسود سلام هذا شغال معانا كل يوم يجي هنا هذا ساحل يا بغيت اخذت تقديمهم بس انا عارف وصل انا انت ما تقدر شيء Какие?